اليوم حنا كنتواجدوا بمديونة من أجل اللقاء الجهوي لجهات الدار البيضاء سطات، وهي الجهة الكبيرة باقتصادها بقوتها بساكنتها، في إطار مسار الإنجازات اللي كيقوم به الحزب، واللي هو فرصة للقاء الرئاسة وأيضا أعضاء المجلس السياسي للحزب مع مناضلات ومناضلي الحزب، من بعد ما كان عندنا حوارات للنقاش واللي شفنا معاهم التنزيل ديال الكيفية ديال التنزيل ديال الاوراش الملكية اللي بغاها سيدنا نصره الله، واللي جات في الخطابات الملكية الاخيرة لا في عيد العرش ولا بمناسبة افتتاح البرلمان، واللي حنا سعداء بالتنزيل ديال هذه الاوراش برئاسة السيد الرئيس عزيز اخنوش كرئيس للحكومة، واللي حقيقة كيعطينا التوجيه حنا كاعضاء المكتب السياسي للعمل على هذه الاوراش على المستوى المحلي وبجهة مهمة بتواصل دائم مع الساكنة. وكنقول أننا مستعدون لنواصل هذا المسار اللي هو مسار الإنجازات، وشكرا لكم.